اهلا وسهلا المشاهدين الاعزاء، كدايرين نتوما؟ لاباس؟ هانيين بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيانين؟ كدايرين مع شي برد؟ هو الحمد لله يا ربي. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفة سهلة مهله، الشهده في ال moule ديال الكيكه. غنديرها الفران بالشكلاط، فيها مكونات قليله، غير حيدوا العكز وحيدوا المانطه، حيدوا ال peignoir غليظ ونوضوا الكوزينة. راه غيمشي العكز. انا راه براسي كنت ساليت الشقا ولبست peignoir وتقاشر ودرت مانطه، ولكن قلت حيد خليني نوض ندير لولادي باش يديروا كسكروط نصايبو في داري، حسن ليا ما نشريه من الزنقة نضيع فلوسي وشي حاجة ما عارفاش ما خادماش بيدي. ايوا انا صافي دابا انا غادا نصايبها وغادا نصب قدامي العشاء، وهي هذيك مشات حتى 12 الليل عاد الناس. المهم خليكم معايا نوريكم المقادير، ما نطولش عليكم. هو العشاء نديرو كسكروط بعدا ونشوفوا العشاء وليدي. واخا قالك على اشنا هو العشاء، كاين نشوفوا كسكروط وعاد نشوفوا العشاء. عندي الفرص ديال الحلوة بالطبع، عندي السنيده، عندي الملحة، وعندي الخميره حبيبات، وبيضه وحده. الفران راني مشعله هو كيسخن، وعندي الليمون. هادشي اللي عندي، ما كاينه فيها لا زيت لا حليب لا حتى شي حاجة. وعندي الشوكولا، هي الشوكولا dorée غنديرها فيها من الوسط. هاد الشهده كنديرها في ال moule ديال الكيكه، انا غادا نوريه لكم. كنديرو في هاد ال moule ديال الكيكه، ها هو. المهم انا معاكم وغنطحنو في الماكينة. دابا غادا نقشر الليمون وغادا نديرو في ال Moulinex، نطحنو هو والبيض والملحه والخمير. المهم انا نوريه حتى خايبة. قال لي انتم دابا قشرت الليمون درتو هنا في Moulinex، قال لي علاء لا كانت ريحتها زوينة بالليمون ناكلها، كانت ما كانتش ريحتها قال لك زوينة ما ياكلهاش، وراه غتكون ريحتها زوينة. وهبط من الثلاجة. هبط على ولدي. صافي هانتوما كناخذ قبيصه ديال الملح نديرها، وكندير الخميره، كندير معلقه كبيرة خميره حبيبات. اسمحوا لي راه كنصور شاده التليفون ها بيدي، بنتي باقا مريضه. صافي دابا درت، غندير دابا السنيده وبيض. ها نتوما انا دابا درت السنيده، 3 معالق تاع السنيده ودرت بيضة. دابا غادا نمشي نطحنهم ونرجع. ها نتوما المشاهدين، ها هي ما تزيدوا لا ما والو، راه داك الليمون كيطلق الماء. ودابا غادا نصفيها. ها نتوما المشاهدين، صافي دابا كناخذ ال moule فاش غنخلطها، وكناخذ الصفايه وكنصفيو داكشي هذاك. هانتوما المشاهدين دابا صفيت داكشي. صافي دابا غادا نبدا ندير ال force، ها هو، ونبدا نجمع العجين. تكون عجينه ثقيلة ماشي بحال كيك، يلا خليكم معايا تنجمع العجينة وعينكم ميزان. هانتوما المشاهدين انا كنجمع فيها، خاصها تكون بحال هكا رطبه. الدقيق راه كاسرونه تقريبا بقى فيها غير شوية، عينكم ميزانكم. يلا خليكم معايا تنجمع. هانتوما المشاهدين انا درت 6 الكريصات، من بعد ما جمعتهم قرصتهم بحال هكا. ها هو ال moule دهنتو بالزيت، ودابا غادا نبدا نستفهم بحال هكا على الطريقة. حيت فيهم الخميره، حاولوا تبعدوهم شوية على بعض. هانتوما بحال هكذا، وغادا ندير لهم الشوكولا، ندير لهم الشوكولاط. هذا الدجاج تا هو عاد باغا نصايبو، باقا غير دايرة ليه الخل والحامض. تماره عندنا وصافي، الله يسمح لينا من الوالدين. دابا قطعت هاد الشوكولاط بحال هكذا، كل وحده غادا ندير فيها بحال هكا، غادا نخشي فيها هكذا بحال هكا الشوكولاطه. هانتوما كنخشي فيها الشوكولاط كاملة صافي، وكنحاول نجمع عليها العجين. بحال هكا كنخشي فيها الشكلاط ونحاول نجمع عليها العجينة نكملها ونرجع. صافي دابا انا درت ليها الشكلاط، ها نتوما دابا غندخلها الفران سخون وطفيتو. دابا غندخلها تختمر، راه غيتغطى بحال هكا، عاد باش ندهنها بالصفر ديال البيضة. وها نتوما معايا المشاهدين، ها هي الشهادة ديالي، شوفوا كي جات. من بعد داك الشكلاط كيذوب كيجي من الفوق بحال هكا على هذا الشكل، كيعطي واحد اللوين زوين. دهنتها بال confiture ودرت ليها الكوك، جد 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 رائعة. كنتمنى تعجبكم وشكرا على حسن المتابعة. دابا نجبد لكم شي وحيده باقا سخونة ونقسمها ونوريها لكم. هانتوما المشاهدين شوفوا كيفاش طايبه من التحت، هانتوما طايبه مزيان، كتجي رائعة. انا غنقسمها لكم باش تشوفوا الشكلاط اللي فيها. هانتوما المشاهدين شوفوا كي عامرة بالشكلاط، هانتوما داك الشكلاط كيجي فيها من الوسط. هانتوما شحال رطبه وزوينه، هانتوما شحال زوينة، جد جد رائعة. نتمناكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار، وشكرا على حسن المتابعة والى اللقاء.